أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yeah, start. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل من ربنا نور ربنا ربنا بولد تقبل ربنا تقبل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وبأس ربنا ربنا وبأس فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب إن إما عم عن ملتي إبراهيم يا إبراهيم عم ملتي ملة عم ومن يرغب عم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في وقيناه بولد طه فضيناه ولقد اصطفيناه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إسرائيل فتى فتى طفى لكم الدين فلا فلا تموتن فلا تموتن فلا تموتن نو تابد زبر تموتن تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر قالوا ها نعبد keeping إله line إذ حضر يعقوب الموت يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قال نعبد إلهك وإله آبائنا ها آباء قالوا نعبد إله إبراهيم وإسماعيل from here وإسحاق قالوا hello قالوا نعبد قالوا نعبد إلهك وإله إبراهيم إله آبائك وإله آبائك إبراهيم إله وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحد ونحن له واحدة not مسلمون واحدة مسلمون. we تلك are starting because here is alif and it will consider alif madda when you are making work on it. Okay, if you want to join you can join wahidaw you can say because here is
Swad Lam Ya Swale. Okay, that means you can join. And G means you can Waqf Jais. Okay, both options available here in this ayah. You can choose Okay. anyone. ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت وعليها لها ما كسبت قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. G, yeah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قال كونوا قال كونوا The هودا أو قال. نصارى. Hello, Yes. what is it? The first word. قالوا هود وقالوا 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 كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من Can you المشركين. read it again? وقالوا قالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم جنيفا is it Jim? حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم. Okay, recite. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل على Allah إبراهيم not Ilah. إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما والأسباط أوتي طا. والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم. لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. لا نفرق لا نفرق لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله
وهو السميع العليم. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا Huh? فإنما What is it? فإنما وإن What? تولوا فإنما فإنما فإن وإن تولوا فإنما هم في شقاق. وإن تولوا فإنما هم في شقاق Then فسي... فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. yeah, wait. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. قل أتهاجون في ها قل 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 أتهاجوننا في الله وهو ربنا ربنا وربكم ربنا ربنا وربكم ولنا ولنا أعمالنا و- ولكم أعمالكم ولكم أعمالكم. ولكم أعمالكم Yeah, last one. ونحن له مسلم مسلم مخلصون مخلصون. مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. يا ريسات. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وكانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك تل تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Yeah. Okay. Now back to the surah recitation. Last time we completed Suratul Fil, I think, right? If No, I'm no, wrong. no, you didn't do Surah Fil. You did some, and you didn't do Surah Fil, but you taught me another Surah. Okay, okay. Can you read Surah Quraysh, Lilaf? لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف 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 الذي فليعبدوا. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. أرأيت الذي أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. سورة الكوثر إنا أعطينا. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سورة الكافرون. قل يا أيها قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Now recite سورة النصر. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. سورة اللهب تبت يدا. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. من مسد. من مسد. سورة الإخلاص قل هو الله. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كفوا أحد. كفوا أحد. سورة الفلق. سورة الفلق. قل أعوذ برب قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. حاسد. حاسد إذا حسد. سورة الناس. قل أعوذ برب الناس. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Now try it Surah Al-Fil. I think you are not knowing which surah I am talking about. I don't know Suratul Fil. I Yeah. don't remember it. Okay, okay. Let me tell you. Alam tara kaifa. This one. لم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ولم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Memorize surah with surah name. Okay. Okay, Memorize the surah name as well. Surah Al-Asr now. we Wal-Asr. completed. We I think it's enough for today. Who is telling you? Did you ask with your mom? No, So do you want to go somewhere? no. Then carry on with the class. Are you tired? A little bit. Just finishing, okay? Don't worry. Okay. Okay, recite the Surah Al-Asr.
والعصر. والأسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. You cut the hair. هم؟ You cut the hair. ها؟ Hair. You cut the hair. Cutting, cutting. Hair cutting. ها؟ Hair cutting. What's ear cutting? You didn't do this hair cutting? Yes, I did do hair cutting. Oh. Okay. Yesterday we started the new surah. Remember? Yeah. Which one? Suratul Fil. Nap Mumaza. Looking smart today. Thank you. My pleasure. This surah. Can you see? Yes. Can you read? ويل لكل همزة لمزة. Sir, I revised till لمزة لمزة. Okay, read it thrice. ويل لكل همزة لمزة. ويل لكل همزة لمزة. Complete surah read. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده. جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أح أح أخلده. قال لينبذن في الحطمة. وما وما أدراك ما الحطمة. نار الله نار الله نار نار الله الموقدة. نار الله الموقدة التي لا تطلع على تطلع تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. Yeah. Read it again. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا ما وعدده. لو مالا وعدده. يحسب أن ماله أن ماله أخلده. أن ماله وعدده. ها يحسب يحسب أن ماله أخلده. يحسب أن ماله أخلده. لدى أخلده. أخلده. ها لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما, ما الحطمة. نار الله الموقدة. نار الله الموقدة then الموقدة التي تطلع على تطلع تطلع أفئدة. على إنها الأفئدة. علي إنها عليهم مؤصدة في أمد ممددة. Memorized. No. To read it again. وويل لكل همزة لمزة. So actually it's yeah, it's revised, memorized. Memorized? Really? Yeah, yes, Are you a kidding little, me? a little bit memorized. Are you kidding me?
You said it's memorized. Okay, let me ask. I I'm I memorize a little bit. okay. I'm kidding with you. Okay, why are you so serious? You are not laughing. I'm not that serious. You are a serious guy. You're not laughing with me. Sometimes. Sometimes, Yeah, sometimes I laugh. sometimes laughs allow. Now laugh. Okay. Wailul likulli. You are still not laughing. You are still not laughing. ويل لكل همزة لمزة. ويل لكل همزة لمزة وي- الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. Is it fine? Yes, So when will you read? When will you memorize? I'll practice at home. Okay. Is it enough for today now? Yes. Okay, then take care. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaikum assalam rahmatullahi wa barakatuh. Bye, take care. Bye, take care. एक minute, एक minute. Okay, take care. Bye bye. Bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.